Alors, vu que sur Instagram باقي ما عارفين غادي نرحل vu حيت بون لا فيديو a été filmée avant غادي يشوفوها حتى لهاد النهار مع الربعه قلت غادي نسولهم باش غادي نبدا حيت فريمون ما عرفتش. alors غنقول لهم si je vous demande اوكي نديروها هنا ونقولوا لهم salle de bain ولا chambre des filles. نزيدو هنايا vous choisirez quoi. vous choisirez le futur. vous choisirez quoi. ok نديرو هكا attends نديرو لها comme ça non pas comme ça comme ça. ok si je vous demande ça ou ça نديروها شويه ديال لا ميز ان باج فوالا. المهم هما اللي غادي يديسيديو دابا الى لا شامبر غادي نجمعو. هلو لي شيري لاباس عليكم غنتلاقاو في فيديو جديد هذا النهار. قلت لهم شنو غادي تختاروا البيت ديال البنات. شكرا بزاف مي اختاريتيو اكثر شامبر كانت خالعاني وكنت كنتمنى انكم تقولوا لي البيت الاخر الحمام مي سي با غاف. دونك سافا يدخل البيت ديال البنات لو تري ديال لي جوي. دونك اول حاجه اللي غادي نبداو بها هذا النهار في الرحيل ديالنا شنو باش غادي نبداو هو هذا. تلفت فيها خلعه. المهم خليكم معايا وصافي. ملي عرفت راسي انني قربت الرحيل ما بقيتش كنجمع. ملي ما بقيتش كنجمع دابا غادي ندم عليها حيت فريمون روبلت البيس بزاف. جو مونطر تو سامبلومون ما بقى ما نخبي عليكم دابا. هانتوما ملي كتدخلوا من الباب ديال البيت هاد الطبله فيها الحوايج. هنايا سي لي جوي هادشي اللي ما قاداش عليه. داكشي نتاع بريمارك سيرجون ماجور اللي وريتكم باقي كلشي في الخناشي حيت على باز الشمس ما كايناش اللي غادي نلبسو. اي بي فوالا جو بريزونط بيت البنات. دونك قلت لكم هذا علاش كنخلعني عليه صرا هادشي هذا. اي بي فوالا المهم بون كوراج ا موا. هذا بالعربيه انت ما كتفهميش العربيه هذا الى بيان ça c'est bien يلا شارلوت وفريز c'est des petits livres pour apprendre Malak. Là tu sais quoi, on va être plus intelligent. زول On enlève tout. غنزولو كلشي. وبما ان هذا تاع الكتوبه كيتجر بالروايد جو بونس فيه غادي نخليو الكتوبه باش ما تجيش الكرتونه ثقيله في الهزال. الوغ نعاودو نحطو عاوتاني اصفر اون غارد. Ça c'est on garde. يلا سير. Pourquoi on doit remettre? On doit remettre dans le carton, ça va être lourd. Donc on préfère que ça soit pas les livres. Je trouve que les livres vraiment c'est très important pour les enfants. بحال دابا مالك راه غير كتبقى هازه وكتفرج ملي كتبغي شي حاجه كتقولنا عليها كنقولوا لها شنو هي. مي فوالا فريمون راه elle peut rester ساعه وهي كتاب وهي جالسه كتفيتيه اي سا elle le fait chaque soir. وانتم قبيله وهي جالسه كتشوف الكتيب ديالها. وهذه سالت. الوغ بما انني جمعت هذا هكا باش ما يطيحوش هاد الكتوبه من الفوق غادي نجي وغندير لهم هاد. Je te donne les ciseaux. جوست معايا المقص. شوفي درتو شوفي المقص الزرق فين هنا. ها هو دا شتيه راه شوف لقيتي. دونك غادي ندور عليه بهاد البابي سولفيريزي باش ما يتحلش. المهم درنا لو تري. انا سكو صراحه جو في فير راه ما غاديش نجي نقوطو غير غنجمع مي غادي ندير ان غران تري باش ندير غير اللي محتاجه. الحوايج اللي صغارو ديالي عليا الحوايج اللي صغارو ديال البنات وداكشي كامل معنا ما نديرو به. اللي غادي يتصدق غيتصدق ولا غيتخبى غيتخبى. غادي ندوزو لي جوي. الوغ اون فوا شنو هما اللي مازال خدام عرفتوني واش مازالين كاملين او با. وي دونك ساوي كومبلي ما فيكم. يلا alors ça c'est quoi ça vous regardez ça c'est quoi si vous voulez toujours jouer avec. chérie انا شاريه لي زون تاع بيت النعاس على قبل. دونك هذوك خديتهم في تركيا ملي كنت مشيت في ديسمبر.
فوالا هذا هكا بالفراشه بهذا ان بلو. مونطر موا هذا. فوالا هذا سي ان بيج. فوالا كيفاش كتجي لا بارور. المهم ديك موجوده على قبل. حتى هادو مزيونين. المهم ديك سابقين الفرح بليله. ما عرفتش نتساعوا لي في الكرتون. الله بدي خايبه ملي ما كتسالش تحط في الكرتون. غادي نمشيو على العقد. هما اللي ندمت هما الفوت ما شريتهمش. وعلى كل كرتونه سي كوا باش نعرفوا النيت فين غادي تحطوا. دونك هادو les feutres pour savoir qu'est-ce qu'il y a dedans. Voilà, donc elle dit chambre à couper. وانا رجعت. الوغ اول حاجه بديت بها بحال اللي خليت قبيله سلبي ديال البنات. دونك جمعت لي جوي جي في لو تري. دونك هاد الخناشي كحل فيهم هاد الجوج اللي غادي تصدقوا وهادشي اللي غادي يتلاح. دونك خويت البيرو مجورات ديال البيرو مي سي جوست لي جوي. انا غير لي جوي بوحدهم روينه. دونك هاد الكارطونات هادو فيهم بحال دابا هنايا ديك لو لانج دو لي تما داكشي ديال البيرو. هنا دي تروك اللي غيمشيو للدريسينغ اي دي تروك بور لي جوي. عاوتاني هذا لو لي ديال ايناس. دونك خويت هاد لي دو تيروار وانا حليت التيروار الثالث وانا تصدمت حيت انه فيه لي جوي وباقي ما جمعتهم. مي بون اون ساريت لا حيت هادي بريسك 8. دونك ما عنديش الوقت باش نزيد شي حاجه. يلا نهبطوا دابا ونوجدوا الطبله ديال الفطور ديالنا. لي شيري غادي نبداو لا روسيت ديالنا. فخيطات ديال الدجاج هذيك كنت بارطاجيتها معكم. شحال هذه فريمون. دونك شحال هذه شي رمضان. داير هاد الفخيطات هادو ولا هذا رمضان هذا داز معكم. هذا رمضان هذا فخيطات مع مري سا جو مابيل با. المهم هذه سي اون روسيت اللي كنوجد هاد الفخيضات هادو ديال الدجاج اي كنديرهم في كنعمرهم وكنديرهم في الكونجيلاتور. كنخبيهم هكاك ملي كيجيو من عند الجزار اي فريمون كتشك في رمضان سورتو ملي تيكون رمضان كتعاون. دونك غناخذ انا فيك غندير غير وحيد. دونك غادي غير جويجات اون فيت ماشي واحد ولا غير واحد غنبقى ناخذ مطيشه غادي نقطعها هكا مربعات وغادي نديرها هنايا. غادي نزيد عليها شويه ديال الليمون مصير. راكم عارفين اي حاجه جي لامبريسيون فيها صبور ومعدنوس وداكشي كيكون فيها الليمون مصير باغ ديفو. فوالا سينون بغيت نقول لكم ميرسي بوكو النصائح ديالكم حيت هاد النهار يلاه حطيت لا فيديو نتاع انني غادي نديميناجي. النهار اللي كتشوفوا هاد لا فيديو بون النهار اللي فيلميت هاد لا فيديو هادي دابا كنت حطيت لا فيديو نتاع جو ديميناج. و فريمون ميرسي بوكو لي كونساي ديالكم والتشجيعات ديالكم واللي كتقولوا لي منين نبدا. دونك اون غرو لقيت اللي فحالي اللي تا هما كيخليو داكشي نتا ديال على ديرنيير مينوت. بون غنزيدو المعدنوس وانا كنهضر. فوالا دونك قالوا لي بزاف اللي نبدا من لي شومبر اللي هما الكبار لي بلاكار الحوايج ماشي بيت البنات. بون انا هاد النهار بديت بيت البنات مي بديت بلي جوي صراحه ما قلتلهمش حوايجهم حيت ديجا بعدا ما عارفه واش غادي خاصني نجمع حوايج البرد بلا حوايج الصيف حيت الجو زعما مازال الجو ما زوينش. فوالا درت السكين. دونك قلت لكم مازال الجو ما زوينش مي جمعت لي جوي بحال اللي وريتكم اي صافا زعما جيتي با تري برودكتيف. زعما راني تعطلت شويه. جو ماتوندي في ديك الوقت واحد ساعتين ولا 3 ساعات انني ندير اكثر مي لي جوي كانوا بزاف فريمون باش تخيي باش دير مع ايناس تدخل لها هذا هذا لا وديك الشيء هذا كامل كانت شويه صعيبه القضيه. اي بي فوالا دونك ان شاء الله جو في اسيي نجمع من بعد البلاكار ديال حوايجي انا بعدا حوايجي ديال الصيف اللي جو سي ما غاديش نلبسهم دابا. الحوايج ديال البرد اللي جو سي اصلا ما غاديش نلبسهم واخا دير موان 10 ما غاديش نلبسهم هذا العام هذا. دونك جو في اسيي نبدا بديك الشيء هذاك. نحاول اليوم الا قديت من بعد الفطور نديرو مي محال لان غدا لاندي يلاه نبداو لا سيمين ديالنا ديال الخدمه اون فورم شويه. دونك دابا غادي نزيد مليحه فوالا زويته بلديه
فلفله حمراء وكمون هما اللي غادي نزيد دابا. غادي ندخلو في الميلونج وانا نوريكم شنو فين غادي نديرو. كناخذ خيط ديال الدجاج كنجي وكنحلو من لهنايا من الداخل هكا كامل. فريمون حاولوا تدخلوا السكين او ماكسيموم. وكناخذ لا فارس ديالي وكنديرها في قلب منه كتجي تري بون. بحال اللي قلت لكم هذه يمكن لكم ديروها هكا توجدوها ملي تشريو الفخيضات تخبعوهم في الكونجيلاتور. ملي كتبغيوهم يلاه كتجبدوهم وكطيبوهم اي سي ايبر فاسيل اي تري تري بون. يمكن لكم تاكومبانيوها مع شعريه الشينوا. دونك انا هذه سي اون غوسيت ديال حماتي دونك اكومبانيوها مع الشعريه الشينوا. انا ما كنديرها حيت ما ديما كتعجبوش مي هي كدير هكاك الشعريه الشينوا مع سميتو مع الشامبينيون وشويه تاع فلفل حمراء باش كتعطي لا كولور اي فوالا. دونك سا سي ان بلا تري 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 بون. الو غادي ناخذ البصل هذا اللي كيدخل الفران. انا سفشت البطاطا ديالي غندير لها شويه تاع زويته بلديه شويه ديال الملحه وغادي نجي وغادي نحط فوق منه هذا الفخيض فوالا. غنحاول نجمعو هكا وديك لاصوص اللي مازال حتى هي فوالا باش على كلشي. بار سويت غادي ندير له اصبر نوريكم. الا كاينين معايا دي زاموغوز اللي كتعجبهم الجلده، انا صراحه ما كنقدش ناكل الجلده مي اللي كتعجبو الجلده دونك مليح حاولي بزار من الفوق نتاع هاد الجلده هادي باش كتجي لذيذه. كتكون ديجا هي كروستيون وكتجي لذيذه. وكندير طريف نتاع الزبده وندخل هادشي يطيب في الفران. الوغ هانتوما شوفوا الزبده باش كتبقى كروستيون كتدخلوها هنايا ما بين لابو واللحم فوالا. ندخلو طريف من هنا نكحلوه. حسيت براسي دكتوره في هاد اللحظه. وطريف واحد اخر وخلاص. درت شويه هنايا في الطبسيل باش ما يتحرقولناش لي بوم دو تير ديالنا. هذه بالنسبه لعشاق البطاطس. غندير شويه خذوا هكا مول بيريكس وبطاطا اللي غتقطعوها حتى هي وتحطوها رقيقه ما غليظاش بزاف. وغتجيو غادي تعمروها بالزيت البلديه فريمون تعمروها صافي ديال ما خصهاش تكون داكشي هابط زعما بزاف مي اسين تاع زيت البلديه مليحه. هادو كيجيو بحال داكشي باش كتخليوهم فريمون يطيب على العافيه ما مجهداش جون واحد 200 دوغري ولا 180 درجه وصافي كتخلطوها مزيان. مي انا كنزيد لها شويه ماشي بزاف مي جوج شويه تاع لي زيرب دو بروفونس كتجي غزاله. عرفتي وغادي ديك البطاطا اللي كتبدا لاصقه في اللي كتلصق هنايا في الطبسيل كتكون كروسيون. كل ما تحمرات كل ما كانت لذيذه مي فريمون. الوغ لي شيري تسعدوا 5 قسام هذه قربات المغرب. قلت صافي غندير لكم ان بتي كوكم لهنايا حيت داكشي اللي درت الدجاج اللي درتو يطيب راه في الفران ما عندي ما ندير لكم ديك لا فين زوينه بالموسيقى وداكشي كامل. هاد النهار تساليو عليها وجهي اللي تا هو الحمد لله زوين. شكر راسو هو انا اي بي فوالا. دونك لقيتوني حليت هادي اونفان تاع ماكينتوش ترو بون. انا نقول لكم شنو اللي كان كيعجبني ملي كنت صغيره. اصلا نخلي الكاميرا نوريكم مي فافوريت. كانت كتعجبني هادي وكتعجبني وحده فوالا هادي بالحمر. دونك هادي وهادي بالحمر. هادي بقلب منها بحال واحد شي حاجه بيضاء جو سي با سي كوا صافي. وخلاص هادي اون اورانج جو بونس ولا سيترون معرفتش ماشي سيترون كراميل. هادي كتقصحني بالضبط مي فريمون هاد الجوج هادو سي مي فافوري. فوالا بغيت نقول لكم تو سامبلومون ملي فايت الشوكولا ميرسي على التشجيعات ديالكم فريمون ميرسي بور تو vous êtes des amours de m'encourager وصافي. وانا ان شاء الله بحال قلت لكم جو في اسيي نبقى شاده لو ريتم. لقيت راسي شي نهار خويت بكم المواعيد عذروني سينو بحال دائما مع الجوج ومع الربعه وفي انستغرام نكون حاضره نهضره من غير نهار الحد ما تكونش كاينه في انستغرام. هذه خاصكم تعرفوها. يلا جو في دو غرو بيزو ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله اللي هي غدا. سلامه.